هل استيقظت بسبب شخير شريكك؟ أو ربما يتقلبون طوال الليل؟ هذا محبط للغاية، أليس كذلك؟ النوم السيء يؤثر على عقلك، تشعر بالقلق، النكد، ولا تستطيع حتى التفكير بوضوح. هذا هو المكان الذي يأتي فيه الطلاق النوم. هذا يعني ببساطة النوم في أسرة أو غرف منفصلة. فكر في الأمر. إذا كان شريكك يشخر كقطار بضائع أو لديه متلازمة تململ الساقين، فأنت ببساطة لا تحصل على قسط جيد من الراحة. النوم بمفردك يمكن أن يحسن نومك بشكل كبير. لا مزيد من الاستيقاظات الصغيرة. يمكنك التحكم في غرفتك الخاصة. هل تريدها باردة جدا أم مظلمة تماما؟ يمكنك ذلك. هذا رائع بشكل خاص إذا كنت تعاني بالفعل من الأرق. ولكن مهلا، الأمر ليس مثاليا تماما. ماذا عن الاحتضان؟ قد تفتقد ذلك التقارب، أليس كذلك؟ مشاركة السرير يمكن أن تجعلك تشعران بمزيد من الترابط. إنه قرار صعب، أليس كذلك؟ إذن، هل تعطي الأولوية لنوم رائع لنفسك أم لذلك الشعور المريح مع شريكك؟ إنه شخصي حقا. كل علاقة مختلفة. تحدثا في الأمر. افتحا قلبيكما لبعضكما البعض حقا. إذا أصبحت الأمور صعبة، ربما تحدثا مع طبيب نوم أو حتى مستشار علاقات. يمكنهم مساعدتكما في حل الأمر. هذا الفيديو مقدم من Global Men's Wellness، خبير الصحة الذكي المتوفر 24/7. احصل على إجابات بمستوى خدمة الكونسيرج بثوان ليس أسابيع، دون تكلفة أو انتظار أو محادثات محرجة بالزيارات الطبية. تحكم بصحتك. globalmenswellness.com لبدء تجربتك المجانية اليوم.